السلام عليكم ورحمة الله. الإخوان تبارك الله عليكم، أهلا وسهلا بكم مرة ثانية. ما زلنا مع كاميرا المراقبة. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا كيف نقوم بإخفاء أو إظهار بعض الكاميرات، سواء بالمباشر أو التسجيلات. كيف نقوم بإخفائهم من بعض المستخدمين فقط. في بعض الأحيان كيطلب منا الكليون باش مثلا كيقول لك مثلا هاد الكاميرا هادي ولا جوج كاميرات مثلا ما تظهرليش في ليكرون اللي عند لاجون سيكوريتي ولا شي واحد اللي كيقوم بالمراقبه. كيقول لك انا هاد الكاميرا هادي هاد الكاميرا سيرتو هاد الكاميرا مثلا هادي ما خصنيش يظهر لي، وكذلك ما خصنيش يشوف التسجيلات. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نقوا هاد العمليه هادي بالتفصيل كما العاده. نشعلوا الدي في ار ديالنا في اول خطوه، وغادي نشوفوا في الديماراج ملي كيطلعوا الكاميرات اشنو كيوقع بالضبط. كيف ما كتلاحظوا هو ديمارا دي في ار ولي كاميرات كاملين طلعوا، يعني كاميرا 1 كاميرا 2 كاميرا 3 كاميرا 4 كاملين كاينين باينين. انا ما خصنيش هاد الحاله هادي مثلا، خصني هاد اليوتيليزاتور هذا اللي غادي يكون مقابل هاد ليكرون هادي هاد الكاميرا، خصني في الديماراج ملي ديماريه ما يطلعوش الكاميرات. مثلا غنحذف له كاميرا 1 وكاميرا 2 ديماراج. هذه من جهه. من جهه ثانيه انا هنايا كنستخدم دابا هاد الكاميرات، انا ماشي مكونيكتي مع لي كاميرا. باش نتكونيكتا خصني ضروري ندخل بالمنيو وندخل بالمنيو يوتيليزاتور ومود باس. دابا هنايا يوتيليزاتور اللي هو 888 بحالو بحال ادمينستراتور، عندهم نفس لي زاكسي. غادي ندخل بالمنيو ادمينستراتور ونمشي للسيستيم ونمشي لي كونت ونمشي لهاد لي بارامتر بار ديفو، يعني في الديماراج بار ديفو هذا يوتيليزاتور بار ديفو. شنو كيطلع له سواء كان هذا ادمينستراتور ولا يوزر، دائما ليكرون كتابيشي هاد لي كاميرا هادي. كنجيو كنموديفيو هنايا لي بارامتر مونيتور، مثلا غنحيدو مثلا كاميرا 1 وكاميرا 2، هادو غنحيدهم هادو في لافيشاج اونغيستري. نخرج. دابا انا هنايا باقي مكونيكتي بلو كونت ديال ادمينستراتور، ديكونيكتا نعمل ديكونيكسيون. كتمشي لي كاميرا 1 كتولي بالقفل، وكاميرا 2 كتولي حتى هي بالقفل. ولونغيسترومون طبعا كاين لونغيسترومون، هادي كاين حركه هنايا دابا كاين لونغيسترومون. دابا ندوزو ليطاب الثانيه. هاد ليوتيليزاتور هذا خصنا نكريو واحد ليوتيليزاتور اللي غادي يبقى مثلا يشوف مثلا يعمل غوشيرش ويجي يشوف هنايا لي كاميرا، ولكن بواحد مودو باس اخر ماشي ادمينستراتور. اذا ندخلوا بالكونت ادمينستراتور، وغادي نمشيو لكونت نيس، وغادي نزيدو واحد يوتيليزاتور نعملو اجو يوتيليزاتور. هذا ما غيكونش في جروب ادمين، غيكون في جروب ديال اليوزر، ونعطيو ان مودو باس. نسميو هاد ليوتيليزاتور باغ اكزومبل نسميوه سي 555 6 مرات اونطري. مودو باس نعطيوه واحد مودو باس مثلا نعطيوه 1 3 5 7 9. كونفيرميو مود باس هنايا 1 3 5 7 9. انغيستري اوكي. اون فوا كرينا هاد ليوتيليزاتور هذا، غادي نمشيو نشوفو نعطيوه شني غادي يعمل بالضبط. نحيدو له هذا مثلا، نحيدو له هاد لي زوبسيون هادو، نعطيوه مثلا يشوف غير لي كاميرا لونغيسترومون دي كاميرا من غير 1 و 2 باغ اكزومبل. هذا غير مثال وصافي. نحيدو هادي. المونيتور غادي يشوف 3 و 4 ما غيشوفش 1 و 2. والبلاي باك يعني في لونغيسترومون ما غيشوفش حتى هو 1 و 2 ما غيشوفهمش مثلا. ونعملو اونغيستري ونخرجو. دابا انا هنايا باقي بلو كونت ادمينستراتور، يعني الكاميرا كتافيشي هنايا. نخرج من الكونت ادمينستراتور ديكونيكتي، ها هما كيطلعوا بالقفل. دابا غادي ندخل دابا هاد ليوتيليزاتور هذا غنعطيه مود باس. غنقول له ليوتيليزاتور تينا هو مثلا هو ليوتيليزاتور 5555 وعنده المود باس اللي هو 1 3 5 7 9. ندخلوا بالمنيو 5555 ونعملو مود باس 1 3 5 7 9 اونطري اوكي. احنا دابا دخلنا باليوتيليزاتور اللي كرينا، ما كيشوفش هو الكاميرا هادي وما غيشوفش الكاميرا هادي. دابا الا جا يشوف لونغيسترومون باغ اكزومبل، عطينا يشوف غير لونغيسترومون فقط، ما يغير حتى شي بارامتر اخر. باغ اكزومبل الا جا المنيو برانسيبال هنايا
وجا مثلا بجا يربط هنايا في الريزو، غيدخل بالمني 5555 يعمل اوكي، ما غاديش مود باس 1 3 5 7 9 اونتري، غادي يقول له اكسي ريفوزي، يعني اي حاجه غيدخل بغى يدخل الى هنايا عنده لاكسي ريفوزي، فقط غادي يدخل غير يشوف غير لي كاميرا لي سيليكسيوناو حنايا. ندخلو نشوفو باغ اكزومبل هاد ليتاب هادي، الا لاحظتو هنايا دخلنا بديك لو كونت هذاك ديال اللي هو 55555، هنايا كاميرا 1 و 2 الي كاشي، واخا الا بغينا مثلا نشوفو كاميرا مثلا وحده 1 و 2 ما كايناش، 1 2 ما كايناش، 3 غتكون كاينه و 4 غتكون كاينه. الا جينا هنا نعملو 4 ما 1 و 3 1 و 2 ما يتافيشاوش. باغ اكزومبل الا جينا هنا نعملو بلاي باك بلاي، الا لاحظتو هنايا 1 و 2 ما كيعطيونيش، كيعطيني غير 3 و 4. هذا التسجيل هذا اللي درتو غير دابا. وكيبقى الادمينستراتور يعني عنده الحق يعمل اي حاجه في اي وقت. مثلا ديكونيكتا بعدا بلو كونت 555 وندخل بلو كونت 888 هذا، الا لاحظتو اوتوماتيكمون كيطلعوا لي كاميرات. هادشي ما كان اخوان بالفيديو ديال اليوم ان شاء الله. ما تنساوش تعملوا شي لايك وشي كومونتير، والسلام عليكم ورحمه الله.